أنا راني هنا وعقلي خارج من ال corps، بين أربع حيوط راهي خلاني مغبون، مسرحية ويتبدل غير الديكور، اجري ونجري تقول رانا في ماراطون، مور هاد الحياة وناس اليوم اللي نقابل فيه المولى، نعيشو ذكريات وهاد الحياة كانت غير الحلقة الأولى. وأنا منسي نمشي ونميل، نشاور راسي لي تايه في ظلام الليل. وأنا منسي نمشي ونميل، نشاور راسي لي تايه في ظلام الليل. شايف في طريقها محبة وباف الروح، ورهنت عليها نصيب وبالي مرتاح، خارج من القصة أسير وقلبي مجروح، غلقت عليا هنا ودات المفتاح، ضيعت اوقات نكوي قلبي كل ليلة جمرة والهيب، ناس التوات والناس الصادقة قليلة والوقت صعيب. وأنا منسي نمشي ونميل، نشاور راسي لي تايه في ظلام الليل. وأنا منسي نمشي ونميل، نشاور راسي لي تايه في ظلام الليل. عيت ندور باطل، عيت ندور، قصرت الشر ومشيت في حالي مقهور. عيت ندور باطل، عيت ندور، قصرت الشر ومشيت في حالي مقهور. وش راك دير هنا؟ سلامتك، وين كنتي مصباح ولا نحوس عليك؟ التليفون تاعك خليتيه في الكوزينة علاه؟ واش توحشني ولا خصك دراهم؟ تجيني غير على الصح. غادي تعرفي غير دراهم دراهم دراهم. نحوس على ال contact تاع عادل الحرج. بو ما تزيدليش هاد ال mauvais sang. واش داك ال bandit؟ واش المشامي على البغدادي؟ وين تعرف واش تحب عنده؟ نسحقو. ايه دوك ما عادش تحكي لي واش دير. كاين لاله حورية في النص، ما عادش تحكي لاختك اللي رباتك ووقفت معاك، ما نعرف عليك والو، وليت غريبة عليك. شحال موسوسه يا اخي، انا عايش معاك انا لهنا. واش كتشري؟ هاي اكتيفي، يا زرعي زرعي. سمعاتك نوال تهضر معاها وتقول لها بالك صالحه تسمع حاجة. علاش من وقتاش وليت تخبي عليا؟ ياك انا اختك الكبيرة. طميت لها شوية دراهم مسكينه، هذا ما كان صداقه. بو لو كان سبقت في عمرك. على بالك واش كانت تقول لي يما الله يرحمها؟ كانت تقول لي نخاف على حمزة اللي يجي يلعب به، وحوريه ماشي سهلة، طالبها صحيح. يا برك انا متغنجق تاعك، عطيني ال numéro تاع السيد اكتيفي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ça va العزيز، لاباس؟ ça va bien. عادل الحرش وين نصيبو يا؟ ما كاش عادل الحرش هنا يا صاحبي. يا اخو انا قصدي في service تاع خير، ما كاين والو. العزيز انا نقول لك ما كاش عادل الحرش هنا. صح، وكي نقول لك بعثني سليمان. من البداية قول بعثني سليمان صاحبي، tout droit على droite تاعك. صح. ياك هذه سلعة مضمونة كالعادة. السلام عليكم، تعرفيني. السلام عليكم. سلام. على بالي علاش انا نحب نتعامل معاك. ميرسي عليك. الله يسلمك. Bon انا راني طالعه لهيكا، كاش ما يخصك ولا contactيني في تليفون هكذا. D'accord، بيناتنا تليفون. يا مريقله، bye bye. ها تهلاي العزيزة. على خير. سلامة. السلام عليكم. سلام، صحة العزيز. عادل ياك مانيش غالط. كاش ما خصك خو؟ عندي بيعه يا. تاع واش؟ تاع ذهب. ويا لازم انا نحبس داب. راك شو l'activité بدات وليت نبيع الحوايج، كاش ما خص devise خويا راني هنا. يا خو انا بعثني ليك ابراهيم bijouterie، خلي غير هو اللي يقدر يفريها لك. وهي العزيز هادي patrimoine، بصح كاين واحد يحوس عليها، هكا نقدر نبعتك عنده. والله غير دير مزية يا. شوف سيدو اسمه الهلالي، تلقاه place d'armes تاع عنابه، هكا les zones، نعطيك ال numéro تاعو، عيط له وريق لي معاه. الله يعطيك الصحة يا. الله يسلمك، marqué عندك. أنا فريتها حورية، شنو الشاري في عنابة؟ غير وجدي روحك هاد اليومين نروح. منك بصح عنابة؟ أنا ما عندي وين نروح، روح أنت وحدك، ندير فيك الأمان. حورية هذا بيع وشراء، بديناها كيف كيف نكملوها كيف كيف، وزيد لازم تشوفي بعينك. واش نشوف عيني؟ واش نشوف؟ وبلال اللي منخليه؟ لا خليه لصالحه، حاجة ما تخصو. هو هذه الطريق البعيدة. حورية لازم تجي معايا بهاد الوجه، واحد ما يشري عليا. واش ندير يا ربي؟ وصالحة ماشي بزاف عليها. شري لها شوية قضيان كدا، سكتيها به وانتي فريتيها. استنى استنى، ولا راهم يتمسخروا بينا؟ صالح السلام عليكم. سلام. راك مع الفول، فولك طياب عمي صالح. هذه بو سبعة وجبيل طياب وحلو هاك دوك. عمي صالح والله حبيت نسقسيك، كاش خطرة درت هكذا حاجة في حياتك ما راكش مقنع بها؟ هو وليدي في حياتنا كنا درنا غلطات، يكذب عليك ماناش معصومين. المهم ما ديرش الشر وما تأذيش الناس. انا والله نيتي غير الخير عمي صالح. لا انت من بكري وليد عاقل، نعرفك costaud. المهم كمل في سيرتك. عايشك. انا عندي طريق هاد الايامات عمي صالح. طريق السلامة يا وليدي، ربي يوفقك ان شاء الله. امين امين، كثر لي الدعاوي ان شاء الله نترفه هكذايا وطم لي كاع زواوله نخلص عليهم الدين. تخمم على نفسك، تخمم على الاخرين. انا راني على نفسك. انا والله راني هايل عمي صالح، شوف كيفاش راني هايل. ولا نقول لك حاجة، اجي نروحوا نديروا partie داما نربحك قبل ما نروح. على شرط. اللي هو؟ نخلوها في النص ال partie هكذا باش نضمن باللي تولي. ان شاء الله نولي معنا صالح. يلا. رقم الهاتف المطلوب مغلق حاليا، يرجى إعادة. يا شكون يبدا عمي صالح، انا ولا انت؟ البركة فيك. وزيد لك نسمعك الكاردينال. عجبك الكسكسو؟ بنه. بركة ما تمسخر، jamais ما درت كسكسو عيان كيما هذا. ما حكيتلكش حقها، محمد صاحبي راح يتيب في راسي تقلب برا في يوتيوب. وانت درت لي كسكسو كاع في وجهك. كل كل. بلال راح نغيب يوم ولا يومين، تروح تبات عند صالحه. يما وقال عن بالك انا صغير يا اخ، انا كبير ونسلك راسي في كلش. على بالي، بصح باش قلبي يتهنى عليك. ما تقوليش روح اقعد مع دوك البنات، عندهم لعب صامت. وانتيا ماشي صامت؟ انا ماشي صامت يما. ما تتبلاش نتايا. هما نهار كامل هما ينبشوا فيا. عندك الحق وليدي، ولا غير هايل. يما ورؤوف خويا ما يبطاش في الحبس. ان شاء الله. لا لا، انا خايف يخرج وما يقنيش. بعد الشر. شوف هاد الخطرة كي نروح نقول لهم لا يقبلوا الدراري الصغار، نديك تشوف خوك. صح صح. اضرب فيها الكسكسو درك. بنين بزاف بصح. امنت. راك تشوف هذيك الحمى اللي راهي تحتها. حوس حوس عليها. صبتها. ترفدي 10 معارف وما تلقايهاش. كول كول مبقاش تكبر. ذاك واش العدس هذا؟ من بالك العدس تاع ماماك. جيبو جيبو هنا ناكلو. OK. صح يا العزيز. خبز. شو اسمك؟ رؤوف. وانت واسمك؟ انا ياسين. وعلاش جابوك انا؟ ما نقولكش خير. راك سير ما تاكلش. بصحتك خويا بصحتك. فريتا اخو كل شيء واجد. شنو راك تشقى يا حبيبي؟ علاش انا حبيتك تروح على البحر؟ شنو انت راسك خشين؟ يا اخو ما نحبش يكون لي الحوت، سهلة هادي. البر خير. الحدود الثانية ماشي سهلة، طريق طويلة. انا حبيتك تروح في يوت تلحقها لاز انتيك. وإلا شدوني نولي علم الحراق. لا لا يكتر خيرك. معليش وقتاش تحب؟ دوك راك واجد؟ ديما واجد. الله يربح. اتكلوا على الله. جيب حاجة خفيفة بركة، كاين كل شيء لهك. الله يربح. يا خو شد يا خو تعال شد. وقد فيها زيارة اليوم. لا لا هادو وجدتهم لك ليك. انا غدوه نروح لعنابه وكي تجوع سخن برك وكل، وبالك الغاز بالك تنحرق. يا اخي علمت لك كيفاه وليدي. وكي تحب كاش حاجة روح عند عمك صالح قول له يزيدهم برك في ال carnet. ما تقولي ليش صبطه يما. نقعد يوم برك بصح نخلي لك التليفون تلعب به. اسمع هاي عيني تفتح لكش واحد ما تفتح حتى الواحد. حتى خالتي صالحه ما نفتحلهاش. حتى خالتك صالحه. يما تخليني اليوم نبات في بيتك. بات وين حبيت. ربي يخليك ليا. راني لهيك يما. جات نسخن لك تاكل. لا لا مازال الحال. هيا بني. إيه علاش تخلط؟ علاش انت اللي خلطت؟ انت علاش ما تخلصش؟ ها؟ لو كان خلصت السيد يدي حقه وانت راك مع ولادك في الدار. لا لا كيفاش؟ شحال مرة ننصح فيك، نصحتك شحال من مرة، انت ما تسمعش، راسك يابس. ايه ها؟ ما فهمتكش. زكي مليح، هدر مليح، سبحان الله. نسمح لك، كنت نسمح لك تروح الهبة تاع كتيبة، الناس تولي ما تامنيش. سي علام، هيا القهوة أو الماء، كاين كلش كيما وصانا سي رشيد. وشنو كاينة حاجة قبل ما نوصلو 100 كيلو على الحدود نبدلو لك الكاميون، ما فيش ال confort ولازم تحمل. شاني صح اخويا، اسمح لنا سي علام. سامح خويا، سامح. الفاتح تاع دار خالتي حليمة، قرديهم عندك و c'est pas la peine تروحي. ماشي انت اللي تقولي لها روح ولا ما نروحش. انا نقول لك ما تروحيش، تروحي صوفي داك بصرا لي حاجة، sinon كي يخرج رضا عطي لهم الفاتح. وتاع دار علام وراه وكاين ال double، كاين كلش هنايا، تاع الشومبرا، تاع la vachette الفوق والتحت، و même l'hangar تاع الحميس وال coffre قلتم. فاروق ولا فرت على ال bracelet كيفاش؟ هذاك ماشي شغلك. فاروق s'il te plaît قول على l'assistante تاعي طلع الكافي. والفتي يا ما تنسايش علاه ما يطولش. D'accord؟ Donc راني هنا ندير واش نحب. بربي ان شاء الله. وثائق الشاحن. تفضل تفضل. العافية حرام، ما كاين والو. لا. على الخير. على الخير. هذا هو الخير. دير ال ceinture تاعك. ايه حضرتك. تفضل، طريق سلامة. صح حضرات، ربي يعاونك. رزمان سليمان. حاضر. نجيب علمي. حاضر. بويدر بن سليمان. حاضر. اسماعيل سنوسي. حاضر. وعمر مدوحي. حاضر. وبوبكر صالح. حاضر. وبكره عطينا break يا خو. وش بك يا رضا؟ وش بك مقلق؟ ها؟ تقلقش خويا، تشوف في خوك داخل خارج من الحبس، واحد ما زارني، mais normal. يا رضا عينيك ما عجبونيش يا العزيز، بان بلي راك manque. تاخد راي خويا العزيز، الصلاة وال sport هو اللي يهنيك من هاد المصيبة هادية. رضا نوض نوض نديرو فيها partie دومي خويا العزيز، نوض هاي. راني جاي خو. ارواح خو هكذا راني لهيها. واش كاين؟ جبتيني نجري من ال chantier غير الخير. اسمح لي والله كنت بني واقيلا في les gratte-ciel وانا حبستك منهم. روح نهضر معاك. روح نشوف الطفلة كيف صبحت ومن بعد نولي. هذا كاع سبابك من الفشوش اللي فششتها قريب ضيعت لنا الطفلة. روح تقعد نهضر معاك. واش كاين لالا؟ غير الخير. وتلاق كيفاش؟ راني ما حبيتش نبهدلك وما حبيتش ندير لك الخلع. مليح، كي حبيت تلقي pas de problème. واش انا عندي شرط واحد، تسيني لي بلي ما تسالي لي والو، غدوه نتلقك. كنت نحبك ومازالني نحبك، راني نستنى غير في الجويده تاع بكري تولي. انت في ميزك جويده تاع بكري تولي؟ جويده تاع بكري كانت صغيرة ونيه، اليوم كبرت ورجعت تعرف صلاحها وحابة تعيش حياتها. راك تشوفي هاد الفيلا، الريحة تاع والديا مازالها فيهم، ولا راكي ضانا تديها هادي غير نحيها من بالك، لا خاطرش انتي ما تعرفيش القيمة تاعها وقيمه ال architecture ديالها. ما كان لا architecture لا يديك لا يجيبك. كاينه حاجة، انا كي نوض الصباح ونطلع الفوقه في la terrasse نشرب قهوة عندي الدنيا وما فيها. اسمع نقول لك حاجة، عندك يومين ما تفريهاش راني نجبد كلش وتطفر لك في بنتك. ما تنسايش حاجة، هذه بنتي وبنتك، طفله خافي عليها. شوفي انا نروح والعشيه كي نجي نريقلو ال problème هذا définitif. كوارطم عند l'avocat signé وهنينا. غلطت ما خممتش مليح، نعم بالي انت يا مرا تاع ثقة. يما الله يرحمها كان عندها الحق، وانا كنت نقول لها لا لا طفله ملايكة، كانت تقول لي رد بالك منها عقرب. انا حيه ماشي عقرب، وكان لازم تسمع يماك وما تعصيهاش. الله يهديك. امين. التليفون اهضر به ما تخافش، او عندك فريغو فيه الماكلة. ايه واش درتي فيها؟ تاع السيد غدوة مع الفجر نخرج، كي لحقت ما نعيطلك. ساهل ساهل، خلي بالك نخرج من بعد ساهل. ايوا نعيطلك صح. واش وليت خالي؟ هاد تخافش، اش راه يصرى؟ يصرى والو، ما كان والو. اسمع، كي قلت لها شريت لك دار فرحت. اليوم تاني ما جابولناش الياغورت هذاك. واش مياورت عمي صالح؟ هذاك الياغورت الصغير يمشي مليح. والله غير قلت له وقال لي بالخميس ان شاء الله يكون عندك. والله عمي صالح حبيت نسقسيك. نعم. انت كي كنت صغير كنت تحلم toujours تقعد هكذا في الحانوت تلعب بالضمه واللي تجي يهبلك، ولا كنت تحلم شغل فيلا طوموبيل خشينه هكذا؟ الله الله. ما فهمتش. دوك نفهمك. انت كي كنت صغير بديت تحلم. sûr كنت تحلم زعما بطونوبيل كبيرة، دراهم كي شتا، فيلا quatrième étage، الله الله، باينة هادي. ها شو وليدي حفيظ، الدنيا هذه طيحه ونوضه، فيها الحلو والمر، ما لازمش تطلع راسك فوق بزاف لا تكسر رقبتك. يا صح. بصح قول لي السؤال هذا كيف هذا؟ لا على خاطرش طاحت لي خدمة ماشي هنا في الجزائر، في l'Afrique عمي صالح، تاع électricité هذيك. وعلاش تخدم électricité؟ لا ما تقوليش ما قالتلكش منيرة بلي انا بكري خدمت électricité وعندي ديبلوم انا في الدار ما نهضروش بزاف، هاك على بالك. بصح والله غير دوخني يا عمي صالح، كيفاش تناسبني وما تعرف عليا والو. راك غلط، انا عيني يا ميزاني، شتك ظريف ومعنوي راجب مع القول، هذاك هو الصح. الله يحفظك الله يحفظك عمي صالح. صح قولي و l'affaire تاع l'Afrique هذه كيف؟ فيها دراهم عمي صالح. ربي يسهل عليك يا وليدي، بصح بدي انا تقعد قدامي نشوفها، ما تفوتش 5 كيلومتر. ما انا راني غير نحلم عمي صالح. ما لا احلم ما احلم، عيش الحقيقة، روح ستف لي هذوك الكاجوات صح كاع. يا اخي عمي صالح، جاب ربي حتى الدبلوم ديالك هذا مدرح هذا. تحب الصح عمي صالح؟ تيليشارجيتهم بالانترنت. هنا خلصت الطريق تاع الطوموبيلات، على بالك مور الجبل هذاك ماشي واحد تاع نص نهار هكذاك تلقى الحداده. تفضل هذا عوينك تاع الماء وبقى على خير وتهلا في روحك.